وبالنسبة لموضوع اخر اللي هو تاع الدعاره، اللي تحب تزني على روحها، واللي تحب دير اللي ربي سهل. انا بالنسبة لي ما عنده ما دخلني، لكن نحكي لكم اكسيون صرات قدامي، اللي هو خطره زرت واحد صاحبي في واحد l'hôtel، يخدم جزائري هو. مشيت ليه la réception نشوفو كذا منا، مورا يقول لي شوف شوف، هذه الجزائر الجزائرية موراك مع واحد عربي. شوفوا واش قال لها. هما داخلين في la réception، في l'ascenseur، قال لها الجملة هذه. انا وصاحبي النار شعلت فينا. قال لها دخلي دخلي يا بنت المليون شهيد. تحبي ديري ديري، ربي سهله، حياتك الخاصه، ولكن ما تقوليش جزائري.